Mesdames et messieurs, chers étudiants, chers stagiaires, aujourd'hui on va poursuivre les cours des mathématiques financières et plus précisément sur les annuités. Alors bien sûr, on va présenter des formules ainsi que des applications. Alors commençons par les annuités. Quelles sont les annuités? Alors les annuités, c'est le montant qu'on le paye généralement d'une manière ديما يعني régulière annuellement. Soit باش نجمعوا الفلوس pour épargner, soit باش نخلصوا شي كريدي كل عام. دونك هاد لي زانويتي باش ما انك مثلا تجمع الفلوس وتلقى وحده مثلا 300,000 ولا tu fais l'épargne ديال 300,000 en même temps, tu ne peux pas tu n'avais pas la possibilité, mais vous avez des revenus annuels مثلا. Les revenus annuels, tu épargnes منهم واحد المونطون اللي هو c'est une annuité. C'est une annuité épargnée d'une manière liée annuelle. Alors, on appelle annuité, هما اللي sont payables à un intervalle de temps régulier. يعني كل عام تنشدوا واحد المونطون وتنخليوه او ليبارن. ولا حنا واخدين كريدي كل عام تنخلصوا واحد المونطون ديال الكريدي. تسمى انويتي. تجمعوا فيه الكابيتال بلس انتيغي، يعني راس المال اون بارتي من راس المال بلس اون بارتي ديال الانتيغي. دونك ملي تنقول حنا هاد لي فيرسي هاد لو فيرسمون عندنا واحد لا دات محدده تنخلصوا فيها هاد لانويتي. تقدر تكون له 31 12 تقدر تكون له 1 1 مي تقدر تكون له وسط العام. دونك مي سي اون فوا باغ اني. ماشي تسموه حنا انويتي. بيان سور نقدر نوفروا حنا من الشهر للشهر تتسمى ماشي انويتي، تتسمى مونسيواليتي. ولا كان 3 شهور مثلا تجمع شي حصيصه وتنخليها، ولا تنجمع ان ايبارن و جو لو مي على بنك مثلا اون كالكول سير وي دي انتيغي كل 3 شهور اون بار دو تريمسترياليتي. لكن كل 6 شهور تسميه سيمسترياليتي. لانويتي هو البرانسيب. بيان سور il repose عليه بليزيور بحال لانويتي تريمسترياليتي انسي دو سويت. Alors, le versement d'annuité, comme je l'ai déjà dit, soit pour constituer un capital ou un épargne, soit pour rembourser une dette. Ou ça خاصو بكريدي. Bien sûr, l'annuité tu fais le capital plus intérêt. Maintenant, on va passer. ملي تنجمع انا دوك الفلوس لي زيبارن بحال درنا في لي زيكزارسيس الخضر تنكالكيليو لا فالور اكيز. يعني انا تنجمع ديك انويتي باغ انويتي كل عام في لا فان ملي تنسالي هاد التجميع كومبيان جو دوا بروندر انايا. يعني كابيتال بليس انتيغي، لان البنكه تعطيني هي داك كان طو ديال واحد لوطو محدد. كومون اون كالكول هاد لا فالور اكيز هو لوبجيكتيف ديال هاد الديابوزيتيف الثاني. Alors, pour calculer, خاص يكون عندي لا فالور اكيز. شنو هي الفي ان؟ هي ملي تنسالي نفرسي لا ديرني انويتي نبغي ناخد فلوسي، شحال غيكون داك المونطون ديال لا فالور اكيز يسميوه الفي ان. لانويتي هو المونطون تنفرسي كل عام انايا للبنكه. تنقولوا الاي هو لو طو دانتيغي سيلون لا بيريود، واش عندك انويال ولا مونسيوال ولا تريمستريال. مي جينيرالمون تكون انويال حيت نبارل دو انويتي. وهاد لو نومبر هو النومبر دانويتي ولا النومبر داني اللي بقيت ندير فيهم هاد لوبيراسيون. دونك بور كالكولي الفي ان تشد لو ا ونضربوها في 1 بلس اي على بويسونس ان موان 1 ديفيزي سور لو اي. هادي سي كومون اون كالكول لا فالور اكيز. باش نفهمو كتر ندوزو لواحد ليكزارسيس، واحد ليكزامبل. قال لك كالكولي لا فالور اكيز ديالاش après un dernier versement ديال 10 لي زانويتي، يعني 10 سنين. تنقولوا 10 زانويتي يعني 10 ans. وشنو هو المونطون pendant chaque annuité combien on verse 30,000 dirhams avec un taux de 5%. يعني بمعنى يعني انايا عندي باش نكالكولي لا فالور اكيز غنشوف شحال عندي في لانويتي 30,000 درهم. كل عام تنفرسي 30,000 درهم. وشحال لو طو دانتيري 5%. وشحال لا ديوغي هي 10 سنين حيت عندنا 10 زانويتي. إلا بغينا نابليكيوها في ليكزارسيس تنشدو نطبقو لا فورميل 30,000 بوحدها نضربها في 1 بلس 5% على بويسونس 10 موان 1 على 5%. حتى تنحسبو ديك واحد زائد 5% أس 10 ناقص 5%، نحسبوها كامل عاد نضربوها في 30,000. سكي فا مدوني شحال لا فالور اكيز لا فالور ريكوبيري في لا فان ديال لي زيبارن كاملين هي 377,377 Ça, c'est la capitalisation. Et le capital récupéré plus intérêt à la fin de période.
دابا هذه هي لا فورمول. بيان سور هنا نقدروا نقلبوها. دابا هنا on a l'inconnu هو لا فالور اكيس. تبازينا على هاد لا فورمول خصنا نقدروا نلعبوا في هاد لا فورمول نلقاو مثلا لا نويتي، ولا نلعبوا في هاد لا فورمول نلقاو باغ اكزومبل لا ديوري. دونك en se basant على هاد لا فورمول سيبوزو حنا عندنا لا فالور اكيز وعندنا لو طو وعندنا لا ديوري، بغينا نلقاو لا نويتي. دونك لا بغينا نكالكليو لا نويتي نقدر نلعبوا في هاد لا فورمول. لو ا شنو هي؟ تنشدو الفي ان نضربوها في اي ونقسموها على 1 بلس اي على بويسونس ان موان 1. سيتادير كوا لا بغينا نلقاو لا نويتي حنا عندنا لا فالور اكيز وعندنا لو طو وعندنا لو ان، نقدروا نلعبوا بهذيك لا فورمول تلقاو لا نويتي. كوم اكزامبل سيبوزون حنا عندنا pendant chaque année pendant 8 ans عندنا ان عندنا 8 سنين on peut constituer واحد الكابيتال اللي هو الفي ان اللي هو 300,000 avec un taux annuel de 5%. يطلبوا منك شحال خصني نفيرسي كل عام. عندنا 8 ans هي لا ديوري، عندنا لو طو 5% وعندنا الفي ان هي لا فالور اكيس في لا فان بيريود هي 300,000. خصنا نلقاو حنايا شحال كنا خصنا نفيرسي كل عام، تسمى لا نويتي. الوغ حنا عندنا 300,000 هي لا فالور اكيس، لا نويتي خصنا نقلبوا عليها، لو طو هو 5% et la durée هي 8 ans. لا بغينا نابليكيوه كوم الوغ لا نويتي شنو هي؟ 300,000 نضربوها في 5% يعني الفي ان في اي ديفيزي على 1 بلس 5% اللي هي اي على بويسونس 8 هي 8 موان 1. دونك غتجينا لا نويتي هي 31,416,54. هادي غنفيرسيو حنا كل عام. Ça c'est pour calculer la nuitée. Supposons. D'abord supposons نتبازاو على الميم فورمول بغينا نكالكوليو لا ديوري. La durée de placement. Donc, pour calculer la durée de placement, عطاكم واحد لا فورمول واجده pour ne pas perdre du temps. Donc غتكون هي n هي اللوغاريتم انيام، راه كاين عندكم في كالكولاتريس سيانتيفيك ديال لا فالور اكيز مضروبه في لو طو على لا نويتي بلس 1 ديفيزي على اللوغاريتم انيام ديال 1 زائد لو طو باش نلقاو حنا لا ديوري دو بلاسمون. بيان سور لوغاريتم انيام راه كاين عندكم في الكالكولاتريس سيانتيفيك في ولا تكون نسميوه لو ال ان. بيان سور سي اون في ليكزامبل دونك par le versement de n annuités ما عندناش لا ديوري ديال لي زانويتي، ولو عندنا شحال المونطون ديال l'annuité 32,000 on a constitué un capital de 384,000 il y a la valeur acquise avec un taux de 9%. Donc quel est le montant ديال le n? Si on l'applique هذيك نيت donc qu'est-ce qu'on a? عندنا la valeur acquise, on a l'annuité, on a le taux, mais là on cherche la durée. Donc si on l'applique donc n taux 384,000 هي لا فالور اكيس نضربوها في لو طو على لا نويتي بلس 1 وندير لهم لوغاريتم انيام ديفيزي على لوغاريتم انيام ديال 1 بلس 9% ديال لو طو سكي فا مدير يعطينا 8.5 عام يعني 8 سنين و 6 شهور 8 ans et 6 mois. Ça كنا هضرنا دابا على لا فالور اكيز. Maintenant غنمشيو لجو لاكtualisation اللي هي لا فالور اكتويل. شنو هي لا فالور اكتويل؟ حنا عندنا لا فالور اللي هي اللي دخلت العام حسبنا لا فالور اكيز هي كابيتال بلس انتيري، وحنا بغينا نلقاو غير المونطون اللي جمعنا كوم كابيتال يعني بلا انتيري. دونك لا فالور اكيز اي لو مونطون ايبارني او رومبورسي سون انتيري، يعني تنحي من هاد الفلوس اللي جمعناهم شنو هو الكابيتال اللي جمعنا بلا انتيري تتسمى لا فالور اكتويل، تتسمى لا فالور دوريجين. بيان باش نحسبوها الفي زيرو هي لا فالور دوريجين، هي المونطون ديال لانويتي، اي هو لو طو دانتيغي، ان هي لا ديوري. باش نلقاو حنا هاد الفي زيرو لا فالور دوريجين تنطبقوا هاد لا فورمول اللي هي لانويتي مضروبه في داك لا فورمول اللي هي حداها اللي هي 1 ناقص 1 زائد لو طو على بويسونس ان على لو طو. دونك pour passer هذيك باش نلقاو لا فالور دوريجين مي اللي هي المونطون اللي جمعناه ولكن ما داخلش فيه لي زانتيغ. الوغ كوم اكزامبل ناخذ ليكزامبل اللي قبل عندنا كالكول لا فالور اكتويل دو ديرني فيرسمون، ناخذ الفيرسمون يعني ليكزارسيس اللي قبل
شحال عندنا من انويتي؟ عندنا 10 سنين. شحال المونطون لي ايبارنيي شاك موا شاك اني هو 30,000 درهم، ولوطو هو 5%. دونك هنا في دون سو كا هنا شنو عندنا لا فالور اكتويل هي غنقلبو عليها، لانويتي عندنا، اللوطو عندنا اللي هو 5%، et la durée عندنا هي 10. Si on veut appliquer, شنو هي لا فالور اكتويل؟ شدو 30,000 نضربها في 1 moins 1 plus 5 à la puissance 1 plus 5% à la puissance moins 10 على 5%. كلشي غنضربوه في 30,000. دونك الفي زيرو هنايا ايتيكال شحال؟ 231,652.04. دونك هادي سي لا فالور d'origine بلا انتيغي. و tout à l'heure لقينا لا فالور لقينا لا فالور اكتويل هي 377,336.77. et la différence بيناتهم هو l'intérêt généré في ديك لا بيريود. فهمنا؟ alors دابا غندوزو pour bien cerner les choses. هاد لا فورمول نقدر نلعبو بها ونلقاو بها لانويتي ونلقاو بها حتى لا ديوري بحال tout à l'heure lorsqu'on a travaillé. دابا si on se base على هاد لا فورمول ديال لا فالور اكتويل نقدر نلقى المونطون دو لانويتي حتى هي غنلعبو بها. شنو هي في زيرو في اي على 1 ناقص 1 زائد اي على بويسونس موان زي بحال قبيله خدمنا بلا فالور اكيس. سي نخدمو شي اكزامبل، سيبوزون عندنا 15 انويتي كونستانت، يعني عندنا 15 عام، حيت لي زانويتي كل عام يعني 15 عام 15 ans avec une valeur d'origine ديال 40,303.44 avec un taux annuel de 9%. سنحسبو لو مونطون دو لانويتي. دونك حنا عندنا لا فالور دوريجين وعندنا لوطو وعندنا لا ديوري. لا بغينا نطبقوها عندنا لا فالور دوريجين هي 40,303.44 وعندنا لوطو، عندنا لانويتي نقلبو عليها، وعندنا لوطو اللي هو 9% وعندنا لا ديوري سي 15 ans. لا ابليكينا لا فورمول شحال لانويتي؟ نشدو 40,303.44 ضربها ب 9 في 1 ناقص 1 زائد 9% على بويسونس موان 15. وهادشي كلشي سي اون افير دو كالكولاتريس سيانتيفيك. تعطينا شحال لانويتي غتجينا شحال نخلصو في كل عام؟ 5000 درهم. سا سي لو مونطون دو لانويتي. ولكن اون ابليكون هاد لا فورمول اللي هي جينيري ديال لانويتي جينيري من لا فورمول اللي هي دو باس. دابا إلا بغينا نتبازاو على هاد لا فورمول ديال لا فالور اكتويل بغينا نحسبو لا ديوري. بيان سور نعطيكم لا فورمول واجده لان فيها بزاف لي كالكول وديروا اللوك. كاين دي جون اللي هما يميتري سو جور دو شوز، مي كاين دي بيرسون اللي كانوا على باز اللي كانوا ليتيرير. دونك الماتيماتيك ما il ne prend pas une majeure partie ديال لو بروغرام، ce qui fait que عندهم une certaine difficulté pour travailler avec ce genre de formule. c'est pour ça نعطيكم لا فورمول واجده. دونك هنا لو ان شنو هي موان لوغ ديال 1 ناقص لا فالور دوريجين فوا لو اي ديفيزي على لو ا مقسوم على الان ديال 1 زائد اي. دونك حيت هنايا خدامين بالفالور اكتويل سي بور سو درنا لو موان. خدمنا بالفالور اكيس تو تالور كنا لعبنا بلي نوتر فورمول وكان فيها بليس. ناخدو كوم اكزامبل اللي هو ليكزامبل الثالث par le versement de n annuités. دونك حنا تنقلبو على لا ديوري وعندنا l'annuité شحال فيها 15,000 درهم chacune. On a constitué une valeur d'origine هي la valeur actuelle ديال 127,953.04. 127,953,04. Ça c'est la valeur actuelle, il y a la valeur d'origine avec un taux de 3%. La question, il faut trouver la durée. Bien sûr, là on va essayer d'appliquer la formule. Bien sûr, en déterminant les paramètres. Là, on cherche le n, donc la valeur actuelle il y a 127,953,04. L'annuité il y a 15,000. On a le taux qui est 3%, mais on cherche la durée. Donc en appliquant la formule pour chercher le n, donc on cherche au moins ln ديال 1 ناقص هذاك la valeur actuelle في le taux على l'annuité divisé على 1 زائد 3% اللي هو le taux. Ce qui va me donner 10. Il y a 10 ans. Donc la durée 10 ans. Alors à travers le cours on a pu expliquer brièvement شنو هما les annuités, شنو هي l'actualisation,
شنو هي la capitalisation, شنو هو le capital qu'on va déterminer, شنو هو la capitalisation qu'on va déterminer. تتمنى نكون تكونوا استفدتوا من هاد les explications ولا هاد les exemples اللي كانوا simples pour comprendre هاد ce genre de cours. غير هي تنعاود ننصحكم الاخوان essayez d'utiliser une calculatrice scientifique. C'est elle qui va vous aider dans ce genre de choses, surtout pour le log, pour le logarithme n. Alors on vous remercie de votre participation dans le cours et on s'en verra dans de nouveaux cours sur lesquels on va traiter le 4e chapitre des mathématiques financières, les emprunts indivises. On vous remercie de votre participation et passez une excellente journée.